صحة فطورك يا mon Paul. الله يسلمك، صحة فطوركم، لاباس؟ والله نعمة، ربي يبارك فيكم ان شاء الله. عايشكم، ربي يبارك فيكم ان شاء الله. والله شو الدنيا هانية؟ الحمد لله يا mon pote، والله نعمة، الحمد لله. تلعب جولة؟ نلعبوا جولة mon pote. العب حكام سلخ. السلام عليكم. ها؟ عليكم السلام ورحمة الله. على خوتي، لاباس؟ داير بوخشبة. اهلا خويا امين، لاباس؟ Ça va mon pote؟ والله لاباس، عايشكم، ربي يبارك فيكم. الحمد لله. على خير. وعليكم السلام ورحمة الله. لاباس؟ brother. ربي يبارك فيكم. السلام عليكم. وعليكم السلام. بوخشبة from Pakistan. والله؟ Yes. Flag is Algeria. Yes, but well, yeah, speak Urdu. कैसे हो भाई؟ Yes. कैसे हो भाई؟ Yes. يعني كيف؟ تفهموا ولا ما تفهموا؟ هذا بالاردو، هذا بالاردو تاعهم يا اخو. باهي باهي. وين راح نلقى لك لافي يا mon pote هنا؟ يا ربي يبارك فيك ان شاء الله. باهي انت يا اخو. وعليك. This from Voilà. French؟ Yes. يا جماعة، اللي عند سبانكو واللي عند سيد امو واللي عند امين واللي عندي انا، ربي يبارك فيكم ان شاء الله. راح نقول لكم حاجة يا جماعة، نهار الجمعة عندي top 1، وراح يكون يا جماعة top 1 من بالجمعة ان شاء الله في الليل، ما على بالناش وقتاش ان شاء الله. طفي علينا، شوف سبانكو دقيقة، وراح يكون top 1 يا جماعة عالمي ان شاء الله. راح يكون سبانكو. من خلونا نهضر. بوخشبه. سامحوني يا جماعة، اسمحوا لي دقيقة، راح ندير top 1 بالجمعة ان شاء الله. بكره نهار الجمعة راح ندير top 1، وراح يكون top 1 عالمي يا جماعة. راح يكون البرة في لابلاسات en plein غاشي، راح يحضر الناس كلها. راح ندير واحدة الطبعة تاع تيك توك وتاع top 1، واحد ما دارها في العالم التيك توك، راح نديرها انا نهار الجمعة يا جماعة. وكل كونوا حاضرين يا جماعة، واللي مش مابونين ابونيني هنا، وراح نديرها في ال compte تحت الحساب الرسمي تاعي يا جماعة، بوخشبه هذاك اللي فيه 1,200,000، راح نديرها تما. دعموا خونا. ان شاء الله ربي يسهل لك ان شاء الله mon pote، ربي يسهل لك. بوخشبه. Top 1 يا جماعة، راح يكون top 1 عالمي يا جماعة، برا en plein public مع الغاشي، مع ال public، مع les fans. الدنيا مدنيا، فيها baffles، فيها ميكرووات، فيها data show كبير، فيها كل حاجة. فهمتوا يا جماعة؟ ان شاء الله يا ربي، ربي يسهل لك ان شاء الله. يرحم والديكم، ومرحبا بالجميع، وليدي مرحبا بها يا جماعة. من هذا المنبر على كداه normalement، بربي بربي ان شاء الله نديروها على 11 يا جماعة، على 10 ولا على 11، والله ما بين وبين. ان شاء الله ان شاء الله. الله يسهل ان شاء الله ان شاء الله. ورا صلاة التراويح. OK l'équipe، انا عندي ماتش دوكا مع الجن ياك، نهبط. OK سبانكو، اسمع علي غير يدعم سبانكو، يدعم سبانكو، ما عنده جولة مع الجن. يلا les hommes. فارس تحب تحضر؟ ارواح، مرحبا بك فارس، احضر معايا في ال tapis، احضر معايا في ال tapis. والله خاطر ما كاع. انا مش live. فهمت ولا؟ نهار الجمعة فارس، نهار الجمعة جماعة. وشكون يقدر يخدم لنا فيديو يا جماعة شباب نحطه عندي؟ شكون يقدر يدير الجمعة ان شاء الله، نهار الجمعة في الليل 10 ولا 11 ما على بالك، المهم top 1 هذه الجمعة. راح يكون top 1 عالمي يا جماعة في الحومات en plein public. وكي نكملوا ونديو top 1 ان شاء الله، نخرجوا نديفيلو في البولفار في عنابه، في centre-ville، ال boîtes، ال fumigènes، الدنيا مدنيا. قال لك سيد احمد انا نخدم له، نعرف نخدمه. ومرحبا بالجميع اللي يسكنوا في قالمه، اللي يسكنوا في سوق هراس، اللي يسكنوا في صدرات، الناس اللي قراب لينا كل هذاك، مرحبا بكم. تحبوا تجيو للواقع روحوا، مرحبا بكم. نخلطوها يا جماعة نهار الجمعة. شكون يقدر يدير لي فيديو يدير لي فيديو يا جماعة، نحطه عندي في الصفحة تاعي في زوج. وانتم ماذا بكم اي واحد كي ندير الفيديو اللي يهزو يحطه عنده، يهزو يحطه عنده ان شاء الله. والله ان شاء الله. هاي راني قلت لك سيدي مو، المرة اللي فاتت ما وقفتش معايا، المرة دي توقف معايا ذراعي عليك. لا والله نوقف معاك mon pote، المرة اللي فاتت والله المرة شوف راني قلت لك دير لي story وما درتليش، وقلت لك دير لي فيديو وما درتليش، même pas ما هدرت، ما درت story، ما درت فيديو، وانا راني وقفت معاك. والله انت وقفت معايا، والله ما ننسى خيرك. شوف mon pote، انا والله ما نكون الخير. شوف mon pote، شوف mon pote، دخلت وبعثت لك طاكسي صفراء، والله الا دخلت وبعثت لك طاكسي صفراء وراني قلت لك صرصوره عليها. والله معليش يا mon pote، حنايا وجودك هو حنايا كي تحل live وتقول لهم بلي ابو خشبه عنده live وعنده top one وعنده كذا. d'accord، الجمعة اعطيني من بعد الوقت mon pote، اعطيني الوقت الجمعه، اعطيني الوقت exact باش نفتح بس على ذلك. voilà، رانا شاهدين، راكم شاهدين كل جماعه، راني قلت له. ما كاش. رانا شاهدين كل. 10000 10000 مكبس عليا. هاي voilà. ايوه. شفت كيفاش ولا يلقط كيف قلت له عندي top one، شفتوا كيف ولا يلقط ويدير في اللقطات تاع خداوج هذوك. يا العرب يا شدوا شدوا يا جماعه، ربي يبارك فيكم ان شاء الله. انا والله راني معاك mon pote. بيكم ولا بلا بيكم ربي ان شاء الله. voilà voilà، رمزي يا رمزي، كفو كفو فارس، ان شاء الله تكون جولة اجمل جولة في التيك توك والله ان شاء الله. فارس خويا ربي يبارك فيكم ان شاء الله، الله يصلح ان شاء الله. خوتي ربي يبارك فيكم يا جماعه، حضروا لنا كل جماعه، ربي يبارك فيكم ان شاء الله. كل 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 صح العلم صح الطرق، يا ربي يبارك فيكم ان شاء الله. ويا جماعة الحاضر يعلم الغايب يا جماعه، وماذا بيا كل اللي راكم هنا كل ديروا فيديوهات وحطوهم عندكم يا جماعه، ربي يبارك فيكم ان شاء الله. اي حمزة حمزة اليوم ولا والو؟ كريم مرحبا بك. نلعبوا يا جماعة، هاي نزيدوا نشوفوا واحد اخر نلعبوا احكام سلخ يا جماعة. خوتي بعثوا لي شو للجن، اللي راه مع الجن يبعث لي شو للجن، يقول حمزة طالبك. يلا خوتي. هيا تشوف هيا تشوف هيا تشوف هيا تشوف هيا تشوف. امين ما عندكش حتى الغاشي، انا ما نلعبش معك امين من الاخر، ما خصنيش خسارة نص الليل، ما عندكش الاخر ما عندك، خليني ندبر واحد. non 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 non، لا امين لا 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 خويا. ايش تلعب نهار الجمعة يا جماعة؟ نهار الجمعة. non non، عندك 30 واحد ولا 40 واحد في ال live امين، ما نقدرش نلعب معاك ونخسر، ما خصنيش ندير بيض على راسي. عندي 100 واحد، عندي 100 واحد، 100 واحد كاين. 100 100 non non لا لا خويا 100 واحد non non. انا نخسر. مرحبا بك ان شاء الله. لا لا امين 100 راك ضعيف خويا، 100 ما لا لا امين عمر بك بلاصة 100 نلعب وحدي خير، نلعب نخرج volontaire. راح يكون بالضبط يا جماعة، راح يكون احسن top one في التيك توك العالمي. شوف راح تكون احسن جولة في التيك توك في العالم. شوف انت واحد ما دار اول واحد راح يديرها ابو خشبه شفاوه يا جماعة. انت نيتك راك تقول لي والله لا ال live راه يطلع عندي. من بعد تولي ميت ابو خشبه، من بعد تولي ابو خشبه. non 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 جولة عالمية بامتياز. لا لا بربي ان شاء الله خوتي الكل ربي يبارك فيك ومرحبا بكم يا جماعة. اللي يحبوا يجي في الواقع يجي، واللي يحب يجي في المواقع يجي. في الواقع راكم تعرفوا الحومه، درك نوري لكم البلاصة وين، نعطيكم location direct تروحوا. حمزة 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 كاين الداعم ما تخممش كاع. جماعة اللي مش ضيفني على حسابي هذا يضيفني على حسابي هذا. انا اللي نقول لك الا ما كاش الداعم انا نبعث لصاحبي شبع. طلع طلع مع ابعث ابعث. الله يحفظك ندى. راح تكون احسن جولة في تاريخ تيك توك يا جماعة شفاوه، في تاريخ تيك توك. ان شاء الله ان شاء الله mon pote، ان شاء الله ربي يسهلك ان شاء الله mon pote. هيا l'équipe بارطاجوا ال live، بارطاجوا راه في الدوسو، بارطاجوا l'équipe. لا top one يا جماعة، ساعة كاملة فيها top one. حاضرين واقع ومواقع ماذا بينا يا جماعة. شوف حمزة والجيش حمزة les fans تاعك ويبغوني، قال والله العلي العظيم شو شنو يقول لي، قال لي هربنا 500 وما نلعبش معك انا 500 انا 1000 وما نلعبش معك. حرام 1000 وما تلعبش معايا حرام. ايه السلام عليكم. واش رايك انا كون ندير لك جولة انا غلبك؟ لا لا ما تلعبش معايا راك ضعيف قوي. السلام ورحمة الله، راك ضعيف قوي. اسلام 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 ça va اسلام. لاباس خوتي bien لاباس. ça va اسلام الحمد لله. لاباس الحمد لله. صح يا جماعة top one، عندنا top one ماشي جولة top one، وانما جماعة دوك نخيروا ناس نلعبوا معاهم، دوك نخيروا كاش واحد يكون قوي نلعبوا معاه. اسلام اسلام والله اسلام. حمزة ابو خشبه عنده نهار الجمعة عنده جولة نار، عنده جولة على ال top one. الله يبارك. وين من serveur تاعنا يا اخي ابو خشبه؟ واه ساعة برك، سمع عنده ساعة. راك مازال صايم؟ ما عندناش عندكم؟ لا لا عندنا كيفاش مازال صايم راني عايش. مش عارف نشوف كاع من البال. قلت لك صحة فطوركم. الله يسلمك. راح تكون جولة نارية يا جماعة. غيات. نلعب مع بوخشبه انا ولا نلعب مع اسلام؟ شوف ما تلعبش معي، نلعب contre ليك وانا غلبك. يلا مع من تلعب انت؟ ديروا جولة تخير. يلا عليك. خوتي كبسونا يا جماعة l'écran وبارطاجيونا ال live. يلا. انا نلعب مع بوخشبه. يلا. اسمع هيا الله يربح. إيه هكذا كاع تحقر هكذا c'est bon حقره. لا امين قال لك انا واعر، non ما تحقرش به. امين قال لك انا حيه كبيرة. امين نتخلى عليك. نروح نلعب مع امين هروان. امين نتخلى عليك صاحبي. هيا ليك كبسوا لنا. ما نتفاهموش من الاخر. هيا يا جماعة هذه حقره هذه صاحبي. رجلوا les affaires تاعكم يا جماعة واتكلوا على الله. يلا يا جماعة l'équipe تكبيس. هيا l'équipe هيا جماعة تبي ما كمش كبسوا l'équipe، راكم 200 كامل غا كبسوا. والله دخلوا قاعد امين contre عليا. l'équipe حمزة. كبسوا l'équipe. حمزة اش قلت لي هذيك؟ وهلا يا جماعة ربي يبارك فيكم ان شاء الله. عطيونا يا جماعة كود ما عيطليش اسلام، عيطلي كيف ما عيطت لك؟ شبع يا جماعة ربي يبارك فيكم. les messages تاع تيك توك دوك تلقى les messages تاعي. والله ما شفت les messages اسلام. والله اخويا ساي انت اخويا معليش غير نشوفهم. والله غير بعث لك يا خويا انت باكلي ما باليش. اعطيني بالك ولا c'est bon فرا. ça y est انت اخويا مش problème. هيا l'équipe. اي حمزة ريت والله لا كاع حمزة راهم يقولوا لي حمزة تكبر عليك. والله mais عقلية طول normalement ما تكبسوش الحمزة، كبسوا l'équipe. هيا كبسوا لنا l'équipe كبسوا. راكم سامحين انا اللي جا عندكم كاع مسامح، اللي يجي من عندي ويجي عندكم بالقلب صافي. كبسوا l'équipe كبسوا. نكروك يا حمزة نكروك. واحد قاعد عندي هنا ويقول لهم هي كامل عند امين. شوف كيفاه بيعوا الماتش. هيا l'équipe كبسوا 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 يا جماعة ربي يبارك فيكم. اعطيونا كود متاع تكبيس باهي يا جماعة ربي يبارك فيكم ان شاء الله. solide ربي يحفظك حبيبي. يوم الجمعة يا جماعة ما تنساوش، يوم الجمعة كلها top 1 يا جماعة. على قداه راح تكون جولة وراح تكون top 1 عالمية يا جماعة. ايوا على قداه ودي ابو خشبه. دوك ندير انزو يا انزو كفو منك. راح يكون على ما بين 10 و 11 حاجة كيما هكا. صح. شفت معلق. معلق. هيا l'équipe كبسوا كبسوا. الشعب هو اللي راح يعلق. اي قلبي مليح تطلع معاه معلق بوخشبه دوكا. انا راح نديرها في الهواء الطلقة، انا راح نديرها مع قريب 2000 ولا 3000 بنادم، فهمت ولا؟ ايه فهمتك. تجيب مكبسين. فهمت. هم الشعب بعد يعلق، الشعب يدربك والشعب يعيط والشعب يعلق والشعب هو يدير كل. فهمت ولا؟ لا فهمتك. ما نجيو معليش نجيو حنا ثاني نجيو. ارواحوا مرحبا بكم، والله اللي يجي مرحبا بهم. ارواحوا وتفطروا عندي ومن بعد جيش حمزة راه عندك. زيدوا l'équipe كبسونا كبسونا l'équipe. فيها خير ان شاء الله. مرحبا بكم كلكم. يا سيدي اللي جاتني طريق العنابه نهار الجمعة نجيك direct. ان شاء الله مرحبا بخيرتي كلهم ان شاء الله. شكرا انزو شكرا. هيا l'équipe كبسونا. انزو شكرا. امين غمر بينا امين يا اخي. والله غير راهم راقدين اخويا. صح قالوا لي ندعمك، واحد ما دعمنا داروها بيا. يا جماعة ربي يبارك فيكم ان شاء الله، واعطيونا تكبيسات برك يا جماعة. انا درك ما محتاج تكبيسات، نوصل 100,000 تكبيسه برك يا جماعة. هذا واش محتاج احنا كوكو صاحبي. pour le moment يا جماعة محتاج 100,000 تكبيسه برك. اعطيونا كود ما ندير حتى تكبيس. لاباس خويا لاباس والله لا. نقول لك بقى دقيقة ونجي. يا جماعة اللي ما شافوا المسلسل تاعي يا جماعة راهو في اللي ما شافوش على الارضية ولا على قناة الجيري ولا على قناة السادسة، المسلسل تاعي راهو في اليوتيوب. راهو في اليوتيوب، اكتب مسلسل عين الجنة يخرج لك في اليوتيوب وخلي commentaire به الحلقات. ايه المسلسل تاعي عين الجنة، مسلسل عين الجنة. هذيك هي كاش سبع. فوتو غير مدر. كاش سبع contre على حمزة. عين الجنة عين الجنة. هم فوت. وعلاه. هم فوت. voilà. المسلسل تاعك ما شفتوش انا. لا ما شفتوش. والله ما سمعتك. المسلسل تاعك ما شفتوش، الله يحفظك. فيا ليكي فيا ليكي. دوك تشوفوا في اليوتيوب المسلسل الجنة برك تشوفوا في اليوتيوب. ميرسي احلام. واش normalement تتمثل مع الدمار جماعة، والله هذاك مسلسل باهي تاع الدمار. علاش انا مع الوقت انا شوف علاش انا ما نقولش ما عيطوليش رمضان اللي فات، parce que احنا déjà عنده 3 سنين من اللي درناه المسلسل، والعام هذا وين طلقوه طولت لاسباب عديدة، ثم درك نجيب برك. فهمتك. الله غالب. طولت. درتها بيا حمزه، درتها بيا. تشارك في مسلسل واحد اخر وانت مسلسل عين. 25 نموت عليك، اوه 25 نموت عليك العزيز الغالي، شكرا. رب عليك. شكرا 25 هادو، والله ما دخل ما غير 25، الله يحفظ ويستر. خليكم على خير ان شاء الله، ربي يبارك فيكم ان شاء الله وتسمع. تهلاو يا جماعة نهار الجمعة. شكرا mon pote، شكرا. ان شاء الله mon pote، ان شاء الله الجمعه، ان شاء الله الجمعة ان شاء الله. نهار الجمعه، ربي يبارك فيكم ان شاء الله. شكرا. شكرا.